الشاشة. يلا يلا اسمعي. اخاف من العين والحسد. ساره في فعالية قبل كنا نسويها مع بعض. شو هي؟ معك جوال ثاني صح؟ ايه. ابيك تقولي لي، انا اذكر انك قبل قلتي انا حلمي اكون يا ممثلة يا ايش؟ بشوف انت تتذكرين ولا لا؟ يا شو؟ يا ممثلة يا ايش؟ شو بعرفني يعني، نسيت حلمي امبارح. نسيت حلمه؟ اه. ليه؟ لا كنتي قبل تقولين اني انا بصير اعلامية. فانا بيك الحين تاخذين جوالك يا اخت ساره وتقرين لي مقال. عادي بعرف اقرا مقال انا. يلا ابيك تقرين لي مقال. جوالي بو واحد. اقري مقال عن مظاهرة باريس. وين احطه هذا؟ مقال عن مظاهرة. انا ايش عرفني، انت الاعلامية مو انا. خلاص درينا يا انا. يلا ولا؟ ايه. مظاهرات فرنسا. يا ناصر عرفنا انك رحت فرنسا. والله العظيم اقسم بالله لاني اشوفهم قدام ذا اول ما ناس طروا علي يعني. يلا خلص ححبدا. يعني وش اقول يعني؟ اقول الاردن يعني مثلا ولا اقول السعودية؟ لا يعني ابي برا يعني مثلا تقولين. اي اصلا ما يصير نقول يعني. ما يصير. إيه. يلا الدبل. Okay. اعلنت الحكومة البريطانية زين. لا البريطانية قلت. البريطانية يلا قولي قولي. أعلنت الحكومة البريطانية تأجيل زيارة الملك تشارلز الثالث إلى فرنسا بناء على طلب الرئيس الفرنسي. لا ما في نفس، ما أرحب يويو أرحب حسين، ما في عيدي. أعلنت لا كذا أبي إحساس سارة ساسو ساس ولا قولي. أعلنت الحكومة البريطانية تأجيل زيارة الملك تشارلز الثالث إلى فرنسا بناء على طلب الرئيس الفرنسي ماكرون. وأكدت الرئاسة الفرنسية أن قرار التأجيل اتخذ بشكل مشترك بين لندن وباريس. لندن وباريس مو دولة واحدة؟ لا جيران. أنت تدرين إن باريس. لا نفكر. تدرين إن باريس يا سارة تقدرين تروحين لندن يعني بريطانيا بينها وبين باريس بحر، يقدرون يروحون بدون طيارة وبدون سفينة. كيف؟ شغلي مخك. جسر. لا ما بينهم جسر. شباب الدبل ما بينهم جسر. شو بعرفني يا زلمة؟ قولي فقري. لا مو فقري. فكري. فكري وش اخليهم يجيبوا لي شاحن لانه جوالي بيطفى. اسمعي يعني الحين انت في باريس، okay؟ مو في باريس، في فرنسا، وقاعدة تناظرين بريطانيا من بعيد. بينكم بحر، ما تقدرين تسافرين سفينة، ولا تقدرين تروحين طيارة، ولا تقدرين تروحين جسر، كيف؟ اسقاط نجمي. تخيلي ان فيه نفق تحت البحر يروحون من عنده. ويروحوا بالسيارة. لا. قطار في البحر. والله العظيم اقسم بالله ابحثي عن المعلومة اذا انا كذاب. ترى بعدين بدي شاحن هبه please. بعدين please جني ان شاء الله يلعب براسك لو سمحت. شو يا ام زغدات؟ هاي عادي كرامتي تسمح اني ادق تاني. قفلت في وجهك؟ please شاحن. ليش يا هبه اعطينا السماعة لو سمحتي. قفلت. بعدين انت يا بنت الحلال مشهورة يعني، انت ساره تقدرين انك انت تشترين 60 سماعه 70. انا عم اطلب شاحن مو شاحن. هيك اخلي الاضاءة؟ طيب اسمعي ساره، بعطيك دقيقة. الاضاءة مو حلوة يا زلمة. يلا ضبطي اضاءتك على ما اعطيك شو اسمه، بعطيك شيء تقرينه. وين حتبعته؟ اذا شوفي اذا قريتيها كلها والله يا ساره ولك، شوفي والله يا ساره والناس يشهدون علي. ارحبي مسك، ارحبي يا ميثا. لي اللي ابيه؟ والله يا والله يا ميثا، والله يا ساره لك هذه من رفيقتي خدوج. بحط. خديجة، لا والله خديجة ما من عليها ترى، اعرف الشلة، بس خديجة ما من عليها. تخيلوا خديجة اصغر من ساره، يا الله وش ذا؟ مين خديجة؟ خديجة أشرف. مو خديجة أختنا. مو خديجة. ايه هذه. طيب من اللي جنبك؟ لك هبة ولا؟ هاي هبة. الكماخة. هلا هلا يا مرحبا، يا هلا ومسهلا، يا هلا. شو يعني كمخة؟ شو يعني كمخة؟ يعني الصنديدة، يعني انها انسانة ذكية جدا جدا جدا، وانسانة يعني ما تفوت. وراك تناظرين في ال comment، وراك تناظرين في ال comment. شكرا، انت الكمخة. ما عليك زود. الله سارة يزودك. اسمعيني، ارسلت لك رسالة بالسناب قصيدة، اذا قريتيها أب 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 أب. انتبهي. اسمعي، ارسلت لك قصيدة بالبرنامج الاصفر، اذا قريتيها كلها بدون بعتها واتساب، بدون اي غلطه، لك اللي تبين يا ساره، والله والله العظيم اقسم بالله اخاف لك اللي يكون تبين. حاطط فيها اعترافات. لا لا والله ما فيها اعترافات ولا شيء، هي قصيدة غزليه يعني، ترى يعني عشان تكونين بالصورة يعني، بس انها يعني انا كلماتها صعبة. اتحداك والله اذا قريتيها زين بدون ولا كلمة غلط، لك اللي تبين. يلا اتحداها اتحداها. يلا. طيب خلاص يلا، بسم الله الرحمن الرحيم. جيت المكان اللي جمعنا وخفيت. غلط، ايدي. جيت المكان اللي جمعنا وخفيت. خفيت. قامت جروحي. خفيت. غلط. جيت شو بعرفني بدون حركات، okay يلا. بدون فتحة وكسرة. يلا. سكري الباب. okay شوف. okay. شوف، بما انك انت يعني ما تعرفين ذا، لك غلطين، الثالث تخسرين. جيت المكان اللي جمعنا وخفيت، قامت جروحي للجوارح وصاحت. الله. يلا. okay ماشي. التم غيم الدمع من يوم لفيت ايوه ورق القص. غلط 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 غلط. ورقة، كملي. وورقة القصيد. ورقة. ورقة. الغيم ناحت. الله. يا ليتني في لفة سمبوسة، قصدي هذه مقصودة. يا ليتني في لفة الدرب زليت. الله، قولي بسرعة. العيون من الدموع استراحت. الله الله يا سارة. ضحكت. يلا سارة. ضحكت. ما أبغى الناس تدري. ما أبغي، ما أبغي. غلط، باقي لك غلط واحد خلاص تنتهي. ضحكت. ما أبغي الناس تدري. يا بالفي. يا بالفي. يا بالفيت. غصبا عن العين ساحت. يا بالفيت، يا بالفيت. يلا اخر يا بالفيت. يا بالفيت، يا بالفيت، يا بالفيت، يا بالفيت، يا بالفيت. لكنها غصبا على العين ساحت. الله. حارت دموعي في عيوني وصديت، ورمشت ما بيها تبين وطاحت. الله الله يا سارة، الله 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 عليك، الله عليك. بس وش ذا الابداع والحركات؟ ما في شيء، لانك غلطتي 4 مرات ترى. اوف والله جاك. ايه مطفلها عن جد بزرة. ايه كمل. طيب اسمعي، انا بقولها. يقول مين يقول؟ انا بقولها الحين. شباب الدبل. يقول جيت المكان اللي جمعنا وخفيت. خفيت ولا خفيت؟ خفيت. كفو يا سارة. يقول جيت المكان اللي جمعنا وخفيت، قامت جروحي للجوارح وصاحت، التم غيم الدمع من يوم لفيت، وورق القصيد لشوفة الغيم ناحت. يا ليتني في لفة الدرب زليت، كان العيون من الدموع استراحت، ضحكت ما ابغى الناس تدري يا بلفيت. لكنها غصب عن العين ساحت، حارت دموعي في عيوني وصديت ورمشت ما بيها تبين وطاحت. شلون خلصتها بسرعة أنت؟ يعني الحين أنت لو تجيبين لي شعر سوري أبقراه أنا على طول؟ ما به شعر سوري. أنا طلعت اللهجة. بعدين أنت مزعجتنا لك من يوم عرفت، كنت تقولين أنا من بدو سوريا، أنا من بدو سوريا. في الأخير أجيب هلا لك أنا قصايد أصلي بس إيش، انولدت بدمشق. دمشق؟ دمشق؟ كنت أقول دمسكس. بعدين تعالي لي الحين كم يعني قبل الانقطاع كم لي أبث معك يا سارة؟ 7 شهور؟ والله يا عمري يا ميثا، شكرا والله ميثا، حب كبير. لو انها كنت حقول شغله بس تذكرت عيب. اي كمل دقيقة، بدي احط لك هذاك دقيقة. تخيلوا اني انا توني ادري ان الشام مو ان دمشق مو دمشق بس. طبعا شوف انا عادي، انا كنت احسب مكة الحرم بس. هذا ال reaction ولا راح والله بيضحك يعني. اوه تعال في شغله حورجيك اياها واتحداك تعرف. دقيقة، وش هي؟ ها يا هي يا يما شلون ضحكتوني لما سويتوها. واحد يسدد والثاني يرمي، واحد يرمي ثاني. ترى احنا نقصدك انت. روان يا الله ضحكت وقتها ضحك. قصدك انه واحد يرمي والثاني يسدد. قصدك وش؟ بالله كنتوا متفقين عليها، بالله عليك انتوا وروان كنتوا متفقين عليها. والله العظيم والله يا ساره اني ولا مرة في حياتي قد اتفقت انا وروان على شيء. يا الله شلون زبطت معاكم؟ اقول لك chemistry كذا سبحان الله بيني وبين روان كذا. والله العظيم روان لو ما تتكلم كذا بس اناظرها وناظر عيونها والله العظيم اني ادري انها تحب الشخص هذا ولا ما تحبه، تكره ال guest هذا ولا ما تكرهه، تبي تطلع من ال guest هذا ولا ما تبي تطلع، اعرف كل شيء. خلينا نتاكد من روان. من النظرة كذا، من نظره عينه والله اني اعرف. ترى ضرسها منتفخ. عادي تقدر تحكي. فيها عملية. قفلت بوجهي. ليه؟ عسى ما شر. شر ما عسى والله. شكرا والله يا ميثا، شكرا. شباب ترى ما عاد قال شيء على الرقم الجديد. بعدين انت تعالي متى دخلتي 9,600,000؟ روان كيفك يا روحي؟ بحكم على الحين اصبر. ايش بك تعبانة زعلانة؟ ايش بك تعبانة زعلانة؟ خلوني بجيب ملاحي، وين ملاحي؟ باث مسويه عملية؟ تعبتك اذا يعني تتعبي اذا حكيتي؟ معناته احكي كثير. okay. لا مو باث. امزح معاكي اضحكي. عادي. طب افتح speaker انا live. روان اضحكي. اسمع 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 روان شلون تضحك. روان اضحكي. خلاص وربي. يم عرقوب، قولي لها، قولي ساره، قولي لها يم عرقوب. يم عرقوب. نقرأ القرآن. اسمع بالله ادعي لي. اسمعي اسمعي تعالي اقول لك. بالله بالله ساره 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 بالله بالله قولي قولي يوم عرقوب، قولي كذا يوم عرقوب. يوم عرقوب. Okay. Love you bye. تحزن. انت تدرين انك غلطتي عليها؟ تعرفين وش العرقوب؟ لا. العرقوب هذا اللي يجي اسفل الرجل، عرفتيه؟ اللي يكون مو اسفل، مو الباطن، هذا اللي ما بيوريك لان انا محترم الناس. امسكي رجلك. ايه. من وراء ما في نفس كذا العظم. كعب رجلي. لا مو الكعب، اللي فوق الكعب. المهم هذا هو العرقوب. انا اسميها يوم عرقوب لانها طويلة. دايم الطوال يقولوا لهم يا عرقوب. معناته انت ابو عرقوبين. لا انا ترى ماني بطويل، انت عشان قصيرة تشوفيني. لا بدب عليك زي ما دبيت على روان. تعالي تعالي، وش اللي ترسلين تحدي الحكم الاول لو سمحتي؟ يعني خلاص اعطيناك وجه اول امس كان قست وكنت باستراحه. الحكم الاول اختصاره. لا ترسلين دعوه، لا ترسلي. يلا يلا نفذي نفذي. طيب الحكم الاول تبكين جولة كاملة. يلا. كنت علامك مع البتشيه، علامك مع البتشيه يا زلمة، علامك مع البتشيه. الحكم الثاني، الحكم الثاني ابيك تجاوبين على 5 أسئلة وفي ذمتك الذمة ما تكذبين ولا بأي حرف. أنا ذمتي كذاب. أسئلة عامة، أسئلة عامة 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 سارة، ماني مالك ترى عندي. تعرفيني زين. السؤال الأول. ثالث. متى آخر مرة بكيتي؟ دقيقة والله. كذا ترى أسئلة. بس جاوبين جاوبين. طيب. يلا. آخر مرة بكيتي. شوف هو صار لي زمان ما بكيت، يعني ممكن قبل ساعتين. كم؟ متى؟ لا دقيقة، يمكن قبل أسبوع بكيت بكية مع شهقة، وقمت أصور لل best friend حقي وأقول لها كذا أثبت الكاميرا، قالوا بعدين أرسل لها إياه. كيف ال best friend؟ صاحبتي زينب. إيه أنت سارة ترى ما شاء الله عليك اجتماعية، شوف أصدقاء واجد. لا هاي شوف هاي ال best friend اللي مو من ال social media. أنت الحين سارة عندك أخوي من برا ال social media؟ ايوه اكيد. والله يا ساره انا احس انك انت من الناس اللي ما عندهم اصدقاء في برا ال social media، احس ان حياتك كلها social media. لا العكس، انه انا ما عندي اصدقاء في ال social media، بس عن جديد صاير عندي اصدقاء من ال social media. كيف يعني؟ يعني عن جديد، قبل انا ما كنت اصاحب احد في ال social media، علاقتي سطحية. شوف هي سطحية، بس اول ما اجتمع معهم اقول لهم كل اسراري، ما اعرف ايش. شوفي ساره شوفي، تبيني اعطيك انطباعي عن ساره؟ مين ساره؟ انت. ايه. ترى ساره تغيرت حيل، بس للافضل. يعني كنت اسوأ؟ لا ما كنتي اسوأ، كنتي سبيكه. انت سبيكه. ساره معلش لا تزعلين علي، كنتي سبيكه، بس حاليا اشوف ساره تطورت للافضل، صارت افضل. وانا كنت اشوفك بزر، والحين ابزر. ولا امزح امزح. لو كنت حاطه سماعه بس كان وريتك. لا شوفوا بعلمكم حاجة. ساره يوم كانت بداية قستاتي معها قبل يوم كان شعرها طويل، احس انها لو اي احد يقول لها ساره انا بروح النار، تعالي معي، تعالي تعالي تعالي، تروح. يا يلا خبرين مقطعها يوم صمم عليها يوم تمشي، حاطين مشية سبونج بوب. والله العظيم شفتوا مقطعها يوم جاها واحد اعطته جوالها ومشت، راحت مدري وين راحت. يعني انا وثقت فيه، قال لي سوير. كيف بالله يا ساره، كيف انت وثقتي بالشخص اعطيتيه جوالك ورحتي؟ كيف؟ لانه قال لي سوير هلا، سوير هلا وبس. حسيته هيك، حسيته طيوب. ايوه حسيته طيوب من كلمة سوير هلا. طيب. انه متحمس انه شافني. الطيوب هذا لو خذ الجوال وزبن، ها وش بتسوين؟ والجوال مفتوح. اي والله كان مفتوح، انا اعطيته اياه والكاميرا شغالة. صدق شغالة. لا صدق بعلمك حاجة، ترى والله اني صادق. ساره اشوف انها تغيرت للافضل، ترى والله مو امدحها ولا يعني اطبل لها، بس صدق شوفوا ساره قبل وشوفوا ساره حاليا. والله بسألك سؤال في نفسك، فاكيد انك بتجاوبين يعني، لا تقولين ما ادري. وش تغيرت ساره فيه؟ ساره تحس نفسها تغيرت بايش؟ صرت أعرف أقول لا. شلون؟ ما فهمت. يعني الآن خلاص، ما أسلك، ما أمشي. يعني قبل كنت تجاملين ناس على حساب مصلحتك. إيه هيك تنقال؟ إيه هيك. يعني مثلا تسوين شيء لشخص هو مو معجبك بس انك تسوينه له. لا يعني كنت اطلع مع الدستات كذا. إيه. طيب السؤال الثاني، الله يحسبي الله ونعم الوكيل. دقيقة، هذا شلون يتوطى؟ ايه كمل. ها؟ دقيقة يا زلمة، عم نظبط الإضاءة. واللي امس طالع لها مقطع تقول انا انتظر القسط لي سنة كاملة. ها؟ مين هي؟ مين؟ وعم الصمت في ارجاء. اسمع. لا اسمع. بكاش انتوا اللي سواه. حافظوا بعد لا يكون مسوي like. لا دقيقة، بالله. طيب خلاص اسمعي السؤال الثاني. ترى أسئلة عامة، ما عليك، ترى أسئلة عامة. السؤال الثاني يا أخت سارة، متى آخر مرة انخذلتي من شخص؟ أو بنت، ترى عادي مو لازم يكون ولد يعني. كل 5 دقائق. بدون مبالغة في الجواب، أبي جواب جدي. كل شوي. جواب جدي بسرعة. جدي ولا جدك؟ هيك هي. ولا جاوبي. أنا فايز، هذا حكم ولا تراني بغير الحكم؟ خلاص okay، الحكم الثالث حكم. قلنا أي سؤال؟ السؤال الثاني. يا؟ إيه؟ متى؟ متى قلبي ما يشوفك أصيح أنا. لا ما له دخل. المهم صيام وعيني من الله خير وجاوبي. يلا. يمكن قبل أسبوعين. خذلت من شخص قبل أسبوعين. هلا أنا شوف كل يوم أنخذل، بس عبيطة إذا حد قال لي آسف أقول okay. يعني ما تغيرتي؟ أنت تقولين إني قبل كنت ما كيف قالت تغيرت؟ أنت مسوي أبو نظرة. لا أنت تقولين إني أنا قلت لا قبل ما أقدر أقول لا. طيب أنت الحين ما تقدرين تقول لا، مثلا واحد مثلا قهرك ولا شيء. سامح. يعني ما تقولين لا، يعني تسامحين، يعني ما تغيرتي. ولا دخل، أسامح بس ما أرجع زي أول. يعني ما تسامحين بشكل جدي. لا بس عشان رمضان. استغفر الله العظيم، الله كريم. الحكم الثالث حكم الغابة. يلا. ليك ولا انت قلت 5 أسئلة، وصلت للسؤال الثاني، ما يحق لك تغير. الحكم الثالث، يلا الحكم الثالث حكم الغابة. مو حكم، انت قلت أسئلة. أقول لك بلا تقول، بلا ما أقول، بلا ما أمي تقول. ايه كمل أسئلتك. لا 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 لا، صرت أقول لا. لا خلاص. طيب يلا السؤال الثالث، متى آخر مرة تصدقتي؟ صدقت؟ ايه والله كل ما أشوف عامل نظافة أو أحد. لا قلت آخر مرة. أنا أسألك أسئلة عامة، أدري إنها أسئلة غبية، فأنا ما أبي أسأل أسئلة عميقة عشان ما أجيب العيد، فسؤال يعني يمكن أمس أو قبل أمس. طيب السؤال الرابع. لا تذكرت، بس ما يصير أقول صح يروح الأجر، بس لا أنا حقول بنية إنه تقلدوني. إيه؟ جاني اتصال قالوا لي سارة ترى في عيلة كلها بنات وأمهم يعني أمهم فيها مرض خبيث، تحبي تساعديهم؟ قلت إيه، وعطيتهم حسابي، هم يسحبوا بكيفهم، مو العيلة اللي تسحب، اللي اللي دلوك عليها. ايه. ليش وانا مو لهالدرجة الطيبة يعني تعطينهم صح. لا عادي عادي. I trust him. I trust، هذه ما ترى، لا اذا سحبوا رصيدك كامل. ما حد سحب. ما تقدرين تقاضينهم ولا شيء. ما راح اقاضي، ما قاضي. طيب لو سحبوا ما راح مثلا اقاضي. لو سحبوا مثلا 100,000. والله إذا للخير بالعافية عليهم. تنقلب الصدقة جريمة. لا، اذا بالخير بالعافية. ولا عند الباب طف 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 طف. العائلة كلهم جايين هبه. هي ما يحتاج لا انا لا تخلينا نتنمر على اختي. ما تنمرت ما بالعكس. يحتاج نجيب ban. لا، كل واحد يعني يسوي قدرته، يعني كل واحد يسوي موهبته. دقيقة اشوف اذا لبست اسود. هبه احس انها التدخل السريع. لا. كذا. بس سريع. والله هبه لو تعطيك كتف كذا اقسم بالله تنهي حياتك. ترى حقتلك. حقتلك. لا، حقتلك. حقتلك. بقتلك هلا. بقتلك هلا. طيب اسمعي ساره، علميني كلام بدو سوريا. والله ثق فيني. يعني ما جربت اعيش معاهم انا. بس انك قاعدة تكلمين نفسهم ساره، ترى ساره احس انك انت الوحيدة اللي يعني ادخل مع سوريين كثير، يعني امثال مير مثلا، في كثير سوريين ادخل معهم. يا الله مير شو حلوة. ساره جنن، عسل. ساره البطلة. صبر، مين هنا؟ فانا اقول لك thank you فواز ابو النور، hi welcome. اي كمل. ايش تبى تعلمني؟ ها؟ ايش تبى تعلمني؟ عيد. يعني انا ادخل مع يعني كثير شو اسمه، يعني احس لهجتهم مو نفسك انت، احس انك يعني لهجتك غير عنهم. انا لهجتي بيضة. ايش معنى بيضاء؟ بيضة يعني مو ما هي لهجة معينة. كيف؟ ما فهمت. يعني احكي كل شيء. لا ال H هذه ما يقولونها، مير ما تقولها. طبعا ما بتقولها. مايا. طب شوف انا اذا بدي، انا اذا ابغى، لا ما حقول. قولي. اتحكم انا بنفسي. بس متى استخدم لهجتي السورية؟ دورنا رباعي. Thank you فواز، I love you too. يلا وش اصبر، بدخل معك وحده اسمها رهف، اتوقع انك تعرفينها. دقيقة. ايش تبغى انت؟ تعرفني ما احب القصات الرباعية؟ اما والله. Hi. هلا، hi رهف. كيف الحال؟ شلونكم؟ هلا والله، شو شو اخباركم؟ اخبارك؟ عساكم بخير؟ عساكم طيبين. الله شلونك يبارك. رهف؟ ساره welcome back، شلونك؟ شو اخبارك؟ حبيبتي الله يباركك. الله شنو؟ يويلكمك يعني. صح، فنون الرد ساره، صح ساره، صح لسانك. وينك ساره؟ شو تسوين؟ شو تسحرتي اليوم؟ ماك. ماك ناصر، شنو تسحرت؟ العن ام رومانسية؟ العطش. ها لا والله حاشي باشا. شنو حاشي باشا؟ هذا شنو حاشي باشا؟ هذا عند مطعم عندنا حق حاشي وما حاشي، يعني لحم ورز. اقسم بالله يا رهف يذن المغرب وانت مالك نفس تاكلين. نفس شوايه الخليج؟ تقريبا. شفت شلون؟ موجود بجده يا ترى مو اعلان والله، بس موجود بجده. اقول لك اعلان، واحدة تقول ماك والثاني يقول شوية الخليج والثاني حاشي باشي. وفي الاخير ما يعطونا فلوس. هذا ببلاش سويناه تو على السريع على في الماء. الاخير ما يعطونا ولا ريال، حسبي الله ونعم الوكيل. والله ترى كله لا، كله لا. عشان صحتكم يا جماعة. لا كله ترى عشان أنتم لا لا صحتكم. ترى ماك والله انهم كويسين معي. يعني اعلن شلون لهم ماك، اعلنت لهم تقريبا 13 اعلان في سنة. ماك. 13 اوه شوف من طلبني قسط، شوف من طلبني قسط. هلا هلا والله، إيه. هلا لولي. شلونكم؟ الحمد لله، انت كيفك؟ طيبين الحمد لله، انت شلونك؟ الحمد لله. وينك؟ لا اصكك بالمنديل. هاو ترى عندي عطر. وينس؟ موجود انا، انت اللي غطيت غطة واحدة ورا ما تفتح فلوس. ها ايش فيك المهم ننتقل الى السؤال اللي بعده. لولي كيف الحال؟ شنو تسحبتي اليوم لولي؟ رهف قبل لا نبدا سوالف، قبل لا ندخل يعني ندخل في اجواء ال guest، انت زارفه مرتبه حسين العتيبي؟ والله هذا كرسي ال GR نفسه. والله العظيم كل ما شفت كرسي رهف اتذكر موتر حسين. ما ادري وش الرابط العجيب، بس نفس المرتبة يعني. okay نبدا يلا. حلوة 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 قطتك، راجعين لك ناس. والله العظيم اقسم بالله نفسها. حلوة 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 حلوه، بس لا ترى زين زرفه مرتبه حسين العتيبي. دقيقة دقيقة ساره كيف حالك؟ دقيقة رهف دقيقة. ساره وناصر ترى انا محتزمه فيك، علمك ترى البث عندي يقطع وغير كذا مو okay. طيب شكلك ما تعرفين التكبيس، ترى ما عندي التكبيس اللي عند ساره وناصر. شوف التكبيس، ما عندي ولا داعم حاليا. بنات ممكن ساره كيف حالك؟ كثر ما تقدرون. الحمد لله، انت كيفك؟ كويس انك شفتيني بالبث. لا بارك الله فيك. طيب انا اول ما دخلت سلمت عليك انت اول وحده، حتى ناصر ما شفته. والله قبل يوم كنا نبث انا وسارة كان ما في رباعي، الحين جدوله دخلها في قسط وهق امها. حقير. يا جماعة شدوا يا الربع، شدوا وش دعوه؟ تداول شيروا بنات شيروا. عطتك ضحكه يعني اسكت. طيب يعني باختصار قاعد تقول لك ساره انها سلكت لك. ها يا اخي ساره شوف انا بعلمك يا رهف، ساره ترى عنيدة اقسم بالله، ما في اعند من ذا البنت. واذا ايش تبي؟ هذا احسن شيء. كيف طيب عنيدة؟ تبي انت مو مستوعب ان ثلاث بنات ضدك ناصر؟ ترى عادي كلنا نفوز نحكمك. لا لا انت معك لؤي، انت بروحك تنفذ. انت معك لؤي. لا يا ناصر لا، ولا خلاص قلبي خلاص ما عاد في. لا صرت لولي، صرت احط make up وحلق الحين. بعدين تعالي، ليش مسميه نفسك ام اللول؟ في التويتر. وين مسميه نفسك؟ يمكن بنتها اسمها لول. والله ترى قاعد اقنع ساره تدخل تويتر. ساره بالله ادخلي تويتر. ساره يمكن بنتي فتحوا ال double يا guys، فتحوا ال double. والله مسلسل تغريدات. تعال. ما احب تويتر ابدا، يجيني صدمة عاطفية منه. ما اقدر على تويتر، ما اقدر. مالومك مالومك. double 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 يا عيال. ورد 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 guys، اللي عندي عند ساره ورد يا قلب يا جماعة، قلب. double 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 double. أب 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 أب. لا لازم ورده. أف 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 أف. والله اللي عندنا طفاره يا شباب. وينك؟ وينك؟ اسمع يعني اسمع. تويتر لدرجة اذا نزلت اسمع نزلت شيء منيح، عم اقول انا لما اشوف سيارة اسعاف اقول الله يشفيه ويعافيه، ما ادري حتى اذا فيها ناس ولا ما. يا جماعة الجولة تكفون. قام حطوها بتويتر وصار يقولوا ايه زي كذا. ايه شفتها. ساره تويتر فئة، ساره بقول لك شيء، تويتر اغرب من التيك توك. التيك توك ارحم. تدري مين احلى ناس؟ مين؟ في اليوتيوب. اي والله ترى اليوتيوب. وانا اشوف واحدة double يا جماعة، double لا يروح والله حرام. اليوتيوب الجولة. اوب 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 اوب. اوه لا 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 لا. نظامك يا رهف جحفلة double. جبري share ال live، share ال live. يا رهف بتفوز عليكم. لا مين فايزه؟ جبريل شكرا شكرا. دقيقة تفوز علي يعني الحين رهف ولولي بيفوزون علي انا وستاند مثلا. انت معي ترى. يعني ايش قصدك؟ انا اقول لك اياها بفوز عليك ناصر. بفوز عليك ناصر، يلا يلا. حتفوز عليك. لو انك انت تبين تفوزين يا رهف كان ما جحفلتي في ال double. فوزي بطرف. لا مو انا اللي قاعد ادعم نفسي، عاد داعميني كيفهم. صح داعمينها كيفها. ها ساره صارت ويانا. انت معي ولا معهم؟ معهم. مين؟ شكرا جبريل والله، شكرا شكرا. guys ضيفوا.